السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي رحمن. رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. لله لله يحفو عملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد يا جبريل من رب العرش الكريم للعالمين. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد يا جبريل من رب العرش الكريم للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير والضاء العين قريب يحمل فجر الإنجيل بتلاوة أكوان. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن